شو يا صاحبي؟ معنا لمحاربة الفساد؟ ما بدك تلاقي شي فاسد بهالبلد. المهم أنا خط أحمر. أكيد نحن خط أحمر. بدي استغني عن كم فاسد صغير. وأنا من عندي في واحد حيطير. هيك الشعب بيرجع بينام. ومنبيض صورتنا على الإعلام. ومنرجع منشتغل بحرية. وتمرق لي كم صفقة بالأملية.